بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله يا الله، يا رحمن يا رحمن يا رحمن، يا رحيم يا رحيم يا رحيم، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا شفيق يا رفيق يا متكرم يا متفرد يا منعم يا مفضل، يا محسن يا مجمل يا وافي يا معافي، يا كافي يا شافي يا أبد يا صدد يا صمد يا وتر يا فرد يا بصير، يا ظهير يا كبير يا مجير يا منير، يا لطيف يا خبير، يا عفو يا غفور يا طهور يا شكور، يا تواب يا أواب يا وهاب، يا أواب يا وهاب، يا مسبب الأسباب يا مسبب الأسباب، يا طالب يا غالب يا باعث يا وارث، يا مدرك يا مهلك يا منتقم، يا مفرج يا ناصر يا متصل يا فتاح يا نفاح، يا مرتاح يا علي يا شامخ يا باذخ يا واحد يا أحد يا ثمد يا كبير، يا صمد يا كبير يا متكبر يا قادر يا مقتدر يا طاهر يا مطهر يا فاصل، يا واصل يا قاضي يا عادل، يا فاصل يا واصل يا قاضي يا عادل يا عالم يا حاكم يا قائم يا دائم، يا ظاهر يا باطن يا أول يا آخر، يا هادي يا بادي يا نبيل يا دليل يا مقيل يا منيل يا وكيل يا كفيل، يا كفيل يا جليل يا جميل يا ديان يا مستعان يا حنان يا منان، يا علي يا عظيم يا حكيم يا قديم يا عليم يا حليم يا كريم، يا منيع يا سميع يا بديع يا رفيع يا مجيب يا رقيب يا حسيب يا بعيد، يا قريب يا ودود يا محمود، يا معبود يا معيد يا مبيد، يا كفيل يا مقيل يا منيل، يا نبيل يا دليل، يا هادي يا بادي يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن، يا قائم يا دائم يا عالم يا حاكم يا قاضي، يا عادل يا فاصل يا واصل، يا طاهر يا مطهر يا قادر يا مقتدر، يا كبير يا متكبر، يا واحد يا أحد يا صمد يا علي يا شامخ يا باذخ،
يا باذخ يا فتاح يا نفاح يا مرتاح يا فتاح يا نفاح يا مرتاح يا مفرج يا ناصر يا منتصر يا مدرك يا مهلك يا منتقم يا باعث يا وارث يا طالب يا غالب يا تواب يا أبواب يا وهاب يا مسبب الأسباب يا مسبب الأسباب يا مفتح الأبواب يا طهور يا شكور يا عفو يا غفور يا نور النور يا مدبر الأمور يا لطيف يا خبير يا مجير يا منير يا بصير يا ظهير يا كبير يا وتر يا فرد يا عبد يا صند يا صمد يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي يا محسن يا مجمل يا منعم يا مفضل يا متكرم يا متفرد لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا شفيق يا رفيق يا متكرم يا متفرد يا منعم يا مفضل يا محسن يا مجمل يا وافي يا معافي يا كافي يا شافي يا أبد يا صند يا صمد يا وتر يا فرد يا بصير يا ظهير يا كبير يا مجير يا منير يا لطيف يا خبير يا عفو يا غفور يا طهور يا شكور يا تواب يا أواب يا وهاب يا أواب يا وهاب يا مسبب الأسباب يا مسبب الأسباب يا طالب يا غالب يا باعث يا وارث يا مدرك يا مهلك يا منتقم
يا مفرج يا ناصر يا متصل يا فتاح يا نفاح يا مرتاح يا علي يا شامخ يا باذخ يا واحد يا أحد يا ثمد يا كبير يا صمد يا كبير يا متكبر يا قادر يا مقتدر يا طاهر يا مطهر يا فاصل يا واسل يا قاضي يا عادل يا فاصل يا واسل يا قاضي يا عادل يا عالم يا حاكم يا قائم يا دائم يا ظاهر يا باطن يا أول يا آخر يا هادي يا بادي يا نبيل يا دليل يا مقيل يا منيل يا وكيل يا كفيل يا كفيل يا جليل يا جميل يا ديان يا مستعان يا حنان يا منان يا علي يا عظيم يا حكيم يا قديم يا عليم يا حليم يا كريم يا منيع يا سميع يا بديع يا رفيع يا مجيب يا رقيب يا حسيب يا بعيد يا قريب يا ودود يا محمود يا معبود يا معيد يا مبيد يا كفيل يا مقيل يا منيل يا نبيل يا دليل يا هادي يا بادي يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا قائم يا دائم يا عالم يا حاكم يا قاضي يا عادل يا فاصل يا واصل يا طاهر يا مطهر يا قادر يا مقتدر يا كبير يا متكبر يا واحد يا أحد يا صمد يا علي يا شامخ يا باذخ يا باذخ يا فتاح يا نفاح يا مرتاح يا فتاح يا نفاح يا مرتاح يا مفرج يا ناصر يا منتصر يا مدرك يا مهلك يا منتقم يا باعث يا وارث يا طالب يا غالب يا تواب يا أباب يا ذهاب يا مسبب الأسباب يا مسبب الأسباب يا مفتح الأبواب يا طهور يا شكور يا عفو يا غفور يا نور النور يا مدبر الأمور يا لطيف يا خبير يا مجير يا منير يا بصير يا ظهير يا كبير يا وتر يا فرد يا عبد يا صند يا صمد يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي يا محسن يا مجمل يا منعم يا مفضل يا متكرم يا متفرد لا إله إلا الله وحده لا شريك له
له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين